عليكم. اليوم غنحضر معكم لازانيا على الطريقة الايطالية اللي كتجي لذيذة معلكه في نفس الوقت. خديت مقلة، درت فيها شوية زيت العود، بصله مشلضه، شوية ديال الثومه، ضفت عليها الكفتة خليتها كتشحر، درت القزبر ومعدنوس وجوج مطيشات محكوكين وجوج معالق ديال مطيشه الحك، تحميره البزار، الزعتر وشوية ديال الريحان مطحون. سديت عليه وخليته كيطيب. من بعد صايبت البيشاميل، درت جوج معالق ديال الزبده، جوج معالق ديال النشا، نصف لتر ديال الحليب، انا كنزيد وانا كنخلط، شوية ديال الكوزه، الملحة وشوية ديال الابزار. خليتها تتعقد شوية وخديت هنا ال moule، درت الطبقة الاولى درت فيها البيشاميل، من بعد درت لازانيا هكا صاينه. شوفوا في الكرتونه قبل ما تستخدموها، شوفوا واش طيبوها قبل ما تستخدموها او تحطوها هكاك. انا عندي تحط هكا كطيب في الفران. كتشوفوا معايا كندير طبقه فيها لازانيا، طبقه فيها الكفتة وفوق منها البيشاميل. تكملت ودرت الفرماج من الفوق وخليتها كطيب. جربوها راه كتجي لذيذة وبالصحه والراحة.